سمعتوا آخر الدراسات المحلية؟ أثبتت الدراسات المحلية بأن اللي يحبك صدق يخليك تظهر بأحسن صورة، اللي يحبك صدق يخليك تنمي مهاراتك، اللي يحبك صدق يخليك تكونين دائما مرتاحة وموردة وضحكتك ما تفارق وجهك، اللي يحبك صدق يخليك تنتعش وتوصل مراحل عالية، اللي يحبك صدق ينطيك أفكار في سبيل أنت تنجح بمسيرتك المهنية أو أي مسيرة أنت تكون بيها، اللي يحبك صدق يوقف لك دائما وأبدا، ما عنده لا عذر ولا سوالف أني أغار عليك لو أني أغار عليك لو هاي السوالف، وإلى أن يطفون الشمعة ويخلون الإنسان ما له واهس لا بالدراسة ولا بالعمل ولا بكل شيء.